كيحمقوا عليهم. المكتاب كيوقع. انا ولو تكون بنتي جات فيها الدقه، راه موته وحده كاينه والمكتب كينزل. كنقول يحسن عوان مساكين الممثلين والمغنيين والناس اللي مشهورين، لان لو وقعت شي حاجة ما كيرحمهمش المجتمع. مع العلم حنا الناس العاديين كيرحمونا، ولكن مسكين اللي مغني ولا ممثل ولا عاطين وجههم العافية بزاف. ما خص ولادهم يغلطوا، ما خص ولادهم يديروا كسيده، ما خصهم يمرضوا، ما خصهم يطلقوا، ما خصهم يديروا حتى شي حاجه. زعما هما هاد المغنيين وهاد الممثلين وهاد الاوجه اللي كتفرحنا ديما في الاغاني، ما يطلقوا، ما يتزوجوا، ما يديروا كسيده، ما والو. خصهم يكونوا شعب الله المختار. راه حشومه عليهم. ملائكة. حتى هما الناس بحالهم بحالنا. الدريات، انا اقسم بالله وانتم عارفيني كنهضر مرة واحده. فاش كطرا الحاجة كنهضر مرة واحدة وما كنعاودش نهضر. ياك في ال live ديالي البارح ما بغيت نجاوب حتى شي واحد، وراه كان عامر، راه كانت عشراكه وما بغيتش نهضر. علاش؟ علاش ما بغيتش نهضر؟ انا ما باغا على موجه، ما باغا على، انا الا بغيت راه ال live ديالي نهضر فيه راه غيوصل 40 K. انا ما باغا لا live يطلع. انا الحمد لله طالع ليا من عند ربي. لكم الوالدين، رحموا عباد الله شويه، رحموا عباد الله شويه، الله يحن عليكم. نجاة عتابوره ما دازش عليها قليل، راه كنا داز عندنا الكثير، راه تبارك الله. ولكن شنو دابا؟ كما مثلا قالت دنيا. ما تجيش تخدم. كما راه كاينه كما قالت التزامات. دنيا، راه كاين التزامات، برافو، كاين التزامات، كاين عقود، كاين هذا تعويض ضرر، كاين يعني هاد الناس راه الا مشاو حتى هما فنانين بداو يخسروا السمعة ديالهم وهذا، راه كاينه حادثه سير، قضاء وقدر، ربي قدر الله ما شاء فعل.